ازيكم عاملين ايه؟ ربكم بخير. معاكم حلقه جديده في كورسنا اتش تي ام ال، والنهارده ان شاء الله هنتكلم عن الكومنتس. الكومنتس ده كونسبت مشهور جدا في كل لغات البرمجه اللي اتعملت حاليا. كل لغات البرمجه فيها خاصيه الكومنتس او الكونسبت بتاع الكومنتس ده. الكومنتس دي حاجه ممكن تقول عليها كده مسؤوله على تعمل هاش للكود بتاعك او تعمل هاش لكلام معين، بحيث ان هو لا يتضمن الكود بتاعك او لا يتضمن او ممكن تقول كده ما بيترندرش او ما بيتحسبش، ما بتعملوش حساب، مجرد كلام مكتوب. السنتكس بتاع الاتش تي ام ال في الكومنتس هو يعتبر اصعب سنتكس في الكومنتس على الاطلاق، حتى انا مش لغه برمجه اصلا، بس هي اصعب سنتكس في كتابه الكومنت هو الاتش تي ام ال. بس هو مش صعب قوي يعني، مع الوقت هتلاقي مع كتابه كتير هتلاقيك اتعلمته. بتفتح علامه الاصغر من، بعد كده علامه التعجب، 2 داش، بعد كده 2 داش تانيين وتقفل. من الداشات دي بتكتب بقى الكود اللي انت او الكلام اللي انت عايز تكتبه مش عايزه يتحسب. انك مثلا انت مثلا لو عايز تعرف واحد مثلا this is heading مثلا، كتبت له كده وعملت له h1 heading. دلوقتي انت مش عايز ده يعرف ان عايز ده بس مجرد كلام يتقري، يعني مثلا اللي يدخل على الكود بتاعك يقرا الكلام ده ككلام عادي، ما بيبقاش موجود في صفحه ال HTML بتاعته. هو مش عايز يبقى صفحه الكلام ده موجود فيها، وعايز يبقى مجرد كلام موجود في الصفحه بتاعتك بس. فانت تعمله ازاي؟ احنا قلنا كده علامه اصغر من، علامه تعجب، ده 2 داش، بعد كده بتكتب الكود اللي انت عايزه، مثلا this is heading. جرب تاني 2 داش، بعد كده بتقفل. هو اصلا بيعملوه دايركتلي لو انت بتستخدم الفيجوال ستوديو كود، يعني هتلاقيها اتمسحت من هنا. ليه؟ لانه اصلا ما رندرهاش، هو حسبها انها كومنت. الكومنت اصلا بيتعامل معامله ان هو ايه كانك واحد ماشي في الشارع كده ما تعرفوش، ما تكلموش خالص. هو نفس الموضوع كده، هو بيحسبها ان هي حاجه ما لهاش علاقه بالكود، كلام عادي مكتوب. ايه وظيفه بقى الهيدنج؟ ايه وظيفه الكومنت؟ كومنت بكل بساطه وظيفته انك دلوقتي حطيت خاصيه جديده في الابلكيشن بتاعك، مثلا inserted heading، وفي واحد من شغال في التيم بتاعك ما يعرفش الموضوع ده. ازاي يعرف انك زودت الموضوع ده؟ هيلاقي في كومنت مكتوب inserted heading او inserted heading، مكتوب تحتها الحاجه اللي انت عملتها جديده. ده كيس ممكن تحصل، او اللي هو احتمال ممكن يحصل. يعني احتمال تاني ممكن تقول مثلا the header، انت هنتعرف على الهيدر بعد كده ان شاء الله. بعد كده تكتب مثلا الكود بتاعك اي حاجه، بعد كده تكتب مثلا، هعرفكم دلوقتي انا بعمل ايه. تكتب كومنت تاني، تكتب مثلا فيه ذا فوتر مثلا، زي ما هو بيقترح كده، كتبت فيها الفوتر مثلا. هنا انا عملت ايه؟ بكل بساطه انا قسمت الكود بتاعي بحيث ان انا خليت كل جزء من الكود اللي انا كاتبه في الصفحه على تاج، يعني على كومنت قصدي. لو الكومنت بيصف الكود اللي تحتيه، كل كومنت بيصف الكود اللي تحتيه، فانت عملته كانه ستيبس كده. الستيب الاولى مثلا نقول له ستيب 1 ذا هيدر، ماشي. ستيب 3 ذا فوتر، ممكن مثلا ستيب 2 هيبقى موجود بينهم حاجه تانية، فاهمني؟ فهو ممكن تعملها على حكايه الستيبس وكده. انت دلوقتي مش عايز تعمل ده كله، انت في حاجه انت كتبتها غلط. يعني مثلا عملت كده هلو، ونسيت تقفل HTML، نسيت تقفل قصدي التاج بتاع ال H1، فهو عمل لك ايرور. طبعا هو اصلا مفيش حاجه تظهر هنا خالص، فهو مش فاهم في ايه. وطبعا هو اصلا يعني هو يعتبر عامل ايرور كده. انت بعد كده لما تشتغل في حاجات مطوره اكتر هو هيجيب لك ايرور لوحده. فطبعا ده مشكله، انت ما قفلتش اصلا التاج بتاع ال HTML، فهو ليه عامل كده. فانت لما تقابلك الايرور كده تبقى عايز تجرب تعمل ديباجنج دي، اللي هو انت بتحاول مثلا ايه توصل لكل نقطة في الكود بتاعك بحيث انك تشوف المشكلة وقع في النقطة اللي هي، فانت عايز تجرب تقفل دي مثلا، تشوف الايرور ده هيقف ولا لا، فبتبقى عامله كومنت. لو عايز تعمل كومنت على طول بدل ما تقعد تكتبه على طول، دوس كنترول على وحرف الظا، اللي هو حرف الظا اللي هو جنب الشيفت ده على طول، ده حرف كنترول، حرف الظا اللي عليه علامة التعجب والسلاش، دوس عليه وعلى كنترول هتلاقيه عامل لك كومنت على طول. فانت انت كده فانت لو دخلت على الصفحة دلوقتي لو كان في ايرور مش هيظهر لك ايرور خلاص، لانك اصلا عملت كومنت للكود. فانت ساعات بتحتاج تعمل كومنت للكود لو انت الكود بتاعك فيه مشكلة.
انت بتحتاج تعمل ديباجنج. الديباجنج ده زي ما احنا قلنا كده، بتعدي على كل نقطة او النقط اللي هو ممكن باحتمال ان وقوع المشكلة فيها اكبر، تعملها مثلا كومنت او بتعدل في حاجة. فالكومنت برضو ممكن تستخدمه في حاجة زي كده. طبعا الكومنت مش شرط تستخدمه في سطر واحد. يعني انت مثلا ممكن تعمل ممكن تكون كتبت كود كبير. يعني مثلا أنا كتبت كود كده، مثلا كتبت الهيدر، حطيت جواه H1 هلو مثلا، اي حاجة، قررت الكود ده. مش محتاج تعمل كده. انت مش هو على طول هتلاقيه دايركتلي عمل لك الكومنت كومنت واحد، بحيث ان الكومنت مالتيبل لاينز، اللي هو ايه، دي فتحة الكومنت ودي قفلة الكومنت. سواء كان الكومنت فين ان شاء الله يكون كده، مفيش مشكلة اطلاقا. هو المهم بس عنده ان الفكرة ان هو كل اللي بين الداش دي هيبقى كومنت، اي حاجة بره مش تبقى كومنت. فهو ممكن يبقى كذا لاين كمان. ودي كانت احد استخدامات الكومنت اللي احنا ممكن نستخدمها بعد كده ان شاء الله نستخدمها شغلنا. متنساش تعمل لايك وسبسكرايب وشير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.